لا، انت مش في جنجويدي كان طلع فيديو قال يا اخي سيد القائد، ما عندنا عدس، ما عندنا اكل، ما عندنا وزيت، شنو ما اعرف ليك، وسكر بتاع ده، مش انت ولا واحد تاني؟ انا، اي، انا ذاته. اها، سكر رسلوا لك؟ ديك مشكلة عائليه، انت ما عندك بها دخل يا زلمه. عائلية وين؟ انت تموت موت، سكر ما يرسلوا لك، تبكي. انا هنا ذنبنا شنو؟ ما ابكي لهم في الخاص هناك في الجروبات. انت زول قاعد في الصفوف الاماميه، سيد القائد سكر ما برسل لك، زيت تطبخ به ما بديك، سيد القائد عربات ما خلينا، عربات خلينا، سكر ما في، ليش نموت؟ ما ده شنو ده؟ يعني انتوا ما تموتوا في النهاية كده. لا، دقيقه، لا، بالراحه، أنا واحدة. ثاني هنا دقيقة. بنرسلها لغايتنا، انت ما عندك علاقه، ده مشكلة بيننا وبين غايتنا، انت لا ما لا عندك فيه دقيقه. دخل. يا اخي دقيقه. اكمل عليك الله، دي مشكلة انت ما عندك بها دخل، خليها. انا سالتك لك سؤال. يا اخي، والله يا اخو ما نخليك الا تقول روب عديل، مالك جاري انت؟ يا اخي مالك انت خايف؟ انت مالك؟ بتهرب من انت بتهرب من السؤال، مالك؟ انا عاوز لقيت لك طيب. مقطع. انت قلت انت دقيقة يا القضية زول، لا حول. براها، واحدة واحده. لقيت انت لك القضية لقيت لك مقطع. قضية. يا اخي لقيت لك مقطع، قلت موسى هلال وقلت نور القبة دي جايبينهم للمشتركه، صح ولا ما صح؟ ما صح. قلت الكلام ده ولا ما قلت؟ وانت ما قلت قلت. ليه؟ قلت سكران، كنت سكران. سكران هاي، كيفت كيفت، اها. شو خالد يا كيفت يا جنجة، لازم تضحك شوية لانه انت طيب. بعد ده خلينا نمشي لقدام. كيفت لا يا لا لا، ما جنجة. نمشي قدام، اجيب دقيقة دقيقه. خلينا نمشي لموضوعنا هاي. انت والله خلينا اسمع نمشي لموضوع. دقيقة يا كابتن. خلينا انت نمشي زول حقيقي. لموضوع. دقيقه، يعني ما مشكلك، انت زول حقيقي، اول حاجة انت زول حقاني بتتكلم عن النصايح، والله يا ريت الناس اللي بيسمعوا كلامك. لا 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 لا. كلامك لا. كله حقائق. اسمعني. قاعد تتكلم كلام نصايح. المشتركة دي لو كان سمعوا كلامك انت كان مرقوا من الازمة الاسي فيها دي والله. طيب، انا هسي ما قلت لك الكلام اللي انت قلته ده، انا ما قلته، خلاص نمشي لقدام. قلت ما قلت، كيف؟ انا لقيت في لا هسي لا. كده كمشهد التليفون نتكلم معاك فيه، والله انا منزله في تليفوني. ده ذكاء اصطناعي، انت تصدق ذكاء اصطناعي ولا شنو؟ كيفت؟ مبسوط يا كيفت جنجة. والله، لا هذه لا يا مبسوط مبسوط يا جنجة، طيب. مرة واحد. نرجع انت لموضوعنا. كامل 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 كامل. دقيقه، والله بصراحة يعني انت والله تعال نضاف لنا في تاسيس، انت زول راجل النصائح. اول حاجة يعني بنحب الزول الحقاني والزول اللي بيتكلم الحق، وانت زول نصايح، كلامه كله حق في حق. نتمنى والله انك تنضاف لنا في تاسيس. نجيكم في التاسيس. هاي والله. التاسيس ده وانو بتاع المرحوم؟ لا لا، ما بتاع الشعب السوداني يا زول. ما هو دقيقه، الرئيسكم منو؟ رئيس محمد. انت لا اله الا الله، انت الرئيس محمد المرحوم الله يرحمه، عملت فيديو قاعد تطالب تقول يا خليني نكمل خليني نكمل، يا سيد الرئيس عربات خليناها، والله هنا احنا المجموعة حقنا فوق سكر ما عندنا، ليش يا سيد الرئيس؟ انت تطالب بالسكر، انا نجي نندم كيف؟ انت سكر ما برسلوا لك انت لا. والله أيوة، لازم انا أنت مش شفت كملت. كده. يلا. دقيقه. لا. انا كده أنت مش دقيقة كملت. دقيقه. خلاص، براها يا محمد دقيقه. يا اخي محمد واحد دقيقه. واحد. محمد دقيقه، محمد براها، والله انا من شفت وشك ده عرفت، اتذكرت الفيديو ده طوالي. جنجويد طلعوا قالوا لك يا اخي صبوا لك انا، لكن في جنجويدي كده كيفني، قال لك انت يا زول ناس قاعدين بموتوا، سكر شنو؟ قال لك ليه داير تشرب شاي ذاته؟ قال لك انت دقنك ده ذاته دقن بتاع النفاق، قال لك انت زول انصار سنه، قال لك ما جنجويد. والله جنجويد ده انا كيفني كيف صب لك ذاته، قال لك انت داير تشرب سكر ما تشرب مشكلة. شاي مالك، قال لك داير تاكل مالك، صب لك مرة واحد. ده جنجويدي قلبه يا ده قلبه سخن، وانت دقيقة شوف. ما بعرف الحاصل شنو، ما عارف الحاصل شنو، انا عارف انا ما هو لما دقيقة. غسلت ذاك انت لا، لا، الليلة أنا عارف دقيقة اللي حيحصل. دقيقة كده، دقيقة يا محمد زين، دقيقه. انت الليلة قضية تموت عديل ده من اجلك، وسكر ما بدوك تشربوه شاي، انا كامل نجي كيف؟ انا what is في البلد دي يا زول؟ انا على قميصي الحرب يا دقيقة كامل، في دقيقة ازمات. دقيقة دقيقة في قميصي لابس أزمات يا دقيقة كامل. لك دينك دقيقة لك دينك دقيقه. انا نجي محل سكر، ناس سكر رطل سكر بكمه في السودان، انا نجي، خليني نكمل النهاية بعد ده. انا نجي محل سكر ما عنده كلام نندم كثير. عليكم وناس، دقيقة لك دينك دقيقة دقيقة دقيقه. انت موجود قميصي مكان السكر، انت ما يا موجود لا لا في الميدان. دقيقة. انت نكمل دقيقة لا انت دقيقة ما موجود نكمل. الميدان. دقيقة، دقيقة. الميدان. دقيقة. خليني نكمل براها براها، اصبر يا أخي، اصبر خليني نكمل، اصبر. انا نجي محل نطالب بالسكر، انت عارف قميص بتاعي لابسه ده بكم؟ والله القميص ده ب 100 دولار. قميص ده شايفه ده كتان اللي لابسه ده ب 100 دولار، في السودان كم؟ 350 الف pound. وبلبس مرة واحدة بس، ده اخر مره، اول مرة بلبسها بجاها تاني هناك، بس بقومها كده ناس بيجوا بيشيلوا. شفتها ب $100، شفتها والله بلبس مرة واحده، ما بلبس مرة. ده في السودان عندنا ليه؟ نجي كده دقيقه، خليك دينك دقيقه دقيقه. انت انا نجي مع البطل سكر يا اخي، جعانين ساك ساعتين. انت شايفه؟ تعرف الماركة دي؟ الساعة دي بكم؟ الساعة ده ب $2500. خاتم ده بكم؟ شوف الخاتم ده، حاجات دي بس، حاجات الطرفيه اللي انت شايفها. والله ده هسه حاجات اللي لابسها ده بس كده، ده شفتها، ده اكتر من 8 9 10 الف دولار. طيب انا نجي محل نجي يا اخي دقيقه، لك دينك دقيقه، نجي محل، انا نجي محل نطلب سكر. ده بس راس مالك، انت هسه غير 10 دقيقه دقيقة دقيقه. حبيبنا فكنا برا، انتوا ناس جعانين يا اخي، سكر ما عندكم، انتوا سكر ما عندكم. انا نجي كامل ده بصرفك انت وبصرف هلتك كلها. والله ما احنا ما محتاجين، ما محتاجين يا شغله. احنا عندنا قضيه، احنا بنجيبوك ما من اجل عندنا قضية يعني. القضية اقيف من اجل القضيه، بنجيبوك من اجل القضية بالذات، ما من اجل ماده. والحاجة الثانية انت ما مودوك محل محاولات تقييم الميس بقطع ولا كده، لا لا، بنخطوك في المكاتب. انت ما زول معلم، تتكلم وتتسرع لنا بتليفونك وامورك باسطه، مالك ما دقوش على قروش يا زول. انا لو بكلامك ده ما نمشي لمناوي، ده زول اخوي ما نمشي له. مناوي ماشي خلاص، انت عارفه، انت قاعد لو لو نطبل دقيقة دقيقه، لو نطبل، انا لو نطبل بس لزول بدنو قروش، مناوي ده زول اخوي ما نمشي له. عادي، ما اخوي ترى، عشان هو زغاوي، اخوي عديل كده بالنسب.